مرحبا، كيفك تيتا؟ كل عام وانت بألف خير. ايه اهلين وسهلين، اهلا وسهلا، كل عام وانت بألف خير. ان شاء الله ينعاد عليك بالصحة والعافية. هاتي ايدك. خير. اي الله يرضى عليك الهي ربي. ان شاء الله ينعاد عليك بالصحة والعافية يا رب. فوت. إيه شو هالسفرة الحلوة هي يا تيتا؟ شو هالحلو هاي؟ اوعى. إيه خلص خلص. اوعى خلص. ما تمد ايدك على شيء، هلا بده يجونا ضيوف، اوعى. ما راح امد ايدي على شيء خلص. بس والله شيء طيب، شيء بشهي. إيه مين بده يجي يا تيتا؟ مين بده يجي؟ إذا عماتي وعمامي كلهم مسافرين وما بيقدروا بيجوا. ايه والله يا ابني كلهم مسافرين. اللي على قلبي انا. طولي بالك، طولي بالك، ان شاء الله العيد الجاي كلياتنا بنكون مجموعين. طولي بالك روح. ايه ولو كان، ولو كان ما حدا بده يجي، عيف السفرة، لازم السفرة تضلها هيك. ماشي ماشي، عرفت على حالك خلص. الو. الو. اهلين اهلين يا امي، شلونك؟ شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ والله انا كثير اشتقت لك يا فوزي. والله وانا مشتاق لك يا روحي، طمنيني عنك. والله كثير اشتقت لك يا عمري، توبش قلبي انا. بعتلك مصاري. ايه بعتلك مصاري. إيه؟ مع رفيقي اليوم بيوصلوك ان شاء الله. ايه الهي الله يرزقك يا رب. الله يرزقك يا روحي. يلا اضحكي، ما راح اسكر لتضحكي. إيه خلص هي ضحكت. ايوه الله يرزقك. يلا سلام، الله معك. اوعك ها ابو فوزي. ايه شو ما تمد بعمل؟ ايدك، اوعى، عيف ولا يجوا الضيوف. تصل ليه؟ بدي اكل يعني، ما بقى اصبر، شو بدي اعمل؟ شو هاد مثل الاولاد الصغار؟ عم نقول لك ما تمد ايدك على الاكل. مين بده يجيكي؟ مين بده يجي ضيوف بس فهميني؟ ايه معلش معلش، انا بدي اياهم هيك، عيفهم. خلي السفرة ببهجتها هيك، بهجة العيد. هيك بدك تعيفيها وخلقتي؟ ايوه. إيه ما بقى اصبر انا هون. يعني ما صار الا مديت ايدك. اعمل اللي بريحك، خلص اعمل اللي بريحك. ايه عملت اللي براسي. اي شو بك انت كل عيد بدك تعملي لي هالفانتي هذا؟ شو ها؟ ايه لك طولوا بالكم، طولوا بالكم، شو بكم؟ لك ما بدكم تعايدوا على هالجمهور الحلو، تشكرون على 1000 متابع. ايه والله معك حق يا ابني، ايه والله. ايه والله معك حق. ان شاء الله كل عام وانتم بألف خير يا احلى متابعين. بتشكركم على 1000 متابع، وهي مني انا ام فوزي. وها هي شلنا ام فوزي على جنب. رح نطلع عليكم بشخصيتنا الحقيقية. انا بتشكركم كثير على الدعم الكبير اللي عم تعملوه بالقناة. ان شاء الله كل عام وانتم بألف خير. ان شاء الله كل عام وانتم بألف خير يا احبابي، وبتشكركم كثير. انا ابو فوزي بتشكركم كثير على الدعم الكبير اللي صاير بالقناة. وهي رح نرجع لشخصيتنا الحقيقية. ان شاء الله كل عام وانتم بألف خير. بحب عايدكم وأقول لكم كل عام وانتم بألف خير، تضلوا بخير، وبشكركم كثير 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 على الدعم اللي صاير بالقناة. وان شاء الله بمحبتكم بنكبر ونكبر هالعيلة. كل عام وانتم بألف خير. ها شايفين هيك مع احلاكم؟ ان شاء الله كل عام وانتم بألف خير، ينعاد عليكم بالصحة والعافية. وبحب عايدكم وحبينا هيك نطل عليكم بشكل جديد بشخصياتنا الحقيقية، أنا وأم فوزي وأبو فوزي. بحب عايدكم وبقول لكم كل عام وانتم بألف خير. بتشكركم كثير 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 على الدعم اللي صار بالقناة. على 1000 مشترك، وإن شاء الله مكملين بإذن الله بمحبتكم ودعمكم وتوفيق من رب العالمين. أكيد هذا أول شيء. بحب أتشكر عائلتي الكبيرة اللي صارت على اليوتيوب، وإن شاء الله بدعمكم نكبر أكثر. بحب أتشكر عائلتي الصغيرة اللي عم بتساعدني بكل شيء، أولادي. تعالوا حبيباتي. هاي جمولة وغزل، بقول لكم كل عام وانتم بألف خير، إن شاء الله بتضلوا بالصحة والعافية يا رب. وبتشكر أكيد على رأس القائمة الكاتب العظيم اللي كان عم يكتب لنا الحلقات ومبلش معنا من أول سلسلة لهلا، الكاتب والشاعر أبو الطيب الحلبي. بوجه لك تحية حبيبي، وبقول لكم للجميع إن شاء الله تضلوا بخير وكل عام وانتم بألف خير. بوجه لكم تحية مني أنا عثمان إدريس، و السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.